ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وقضيتوا عيد سعيد. جبتلكم النهاردة اسهل وصفة سينابون، احلى واطرى من سينابون الاصلي نفسه. هنحتاج معلقة صغيرة سكر وربع كوباية مية دافية، وهنحط عليهم معلقة كبيرة خميرة فورية. هنقلبهم لغاية ما يدوبوا، وهنسيبهم على جنب لحد ما الخميرة تتفاعل ويطلع على الوش فقاقيع صغير. هنحتاج 3 كوبايات وربع دقيق، وهنضيف عليهم ربع كوباية سكر أبيض، ونص معلقة صغيرة بيكنج باودر، وكمان 3 معلقة كبيرة حليب بودر، ورشة ملح صغير. وهنقلب كل المكونات مع بعضها. هنضيف كل المكونات الجافة لحلة العجان لو متوفر، لو مش متوفر ممكن نعجن بالإيد عادي. هضيف عليهم ربع كوباية زبدة سايحة وتكون مش سخنة، ونضيف عليهم كوباية حليب دافي وبيضة وشوية فانيليا، وهضيف عليهم خليط الخميرة اللي انا عملته بعد ما خمر. شوفوا بقى شكله ازاي. هنحطهم في العجان، لو مش متوفر ممكن نعمل بايدينا زي ما قلت. اهم حاجة نعجن كويس لان ده اللي بيخلي السينابون طري وهش. وممكن نزود دقيق معلقة ونشوف لو احتاجت. هي العجينة بطبيعتها بتكون بتلزق شوية. على الخامة نضيفة رشيت شوية دقيق، وجبت العجينة وعجنت فيها شوية، ولو حسيناها بتلزق ممكن نضيف معلقة دقيق صغيرة ونعجن فيها. هنكورها بالشكل ده ونشيلها ونحطها في حلة العجان تاني، ونغطيها ونسيبها في مكان دافي لمدة ساعة أو لغاية ما حجمها يتضاعف. في الوقت ده هنحضر الحشوة. هنجيب كوباية سكر بني، هحط عليها 2 معلقة كبيرة قرفة، ممكن أزود كاكاو بودر لو نحب. هقلبهم واركنهم على جنب. في الوقت ده هروح أشوف العجينة، ده شكلها بعد ما خمرت وحجمها اتضاعف. هشيل من عليها الغطا ونبدأ نشتغل فيها. على الرخامة نضيفة هرش كمية كافية من الدقيق بحيث العجينة ما تلزقش في الرخامة، ونفرد الدقيق على السطح كله. هجيب العجينة وافردها على السطح على شكل مربع بإيدي الأول، وبعدين أشتغل عليها بالنشابة. بفكركم لو لسه ما عملتوش اشتراك في القناة تشتركوا دلوقتي وتفعلوا جرس الإشعارات. وبشكركم جدا على دعمكم ليا في الفيديوهات اللي فاتت، ومستنية دعمكم ليا في الفيديو ده والفيديوهات الجاية. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ده. وده شكل العجينة بعد ما فردناها على شكل مربع. هنجيب زبدة ولازم تكون بدرجة حرارة الغرفة، ووزعها على العجينة كلها بحيث ان هي تغطيها تماما. وبعد كده هجيب الحشوة اللي احنا حضرناها من شوية وافردها على العجينة بحيث تغطيها كلها، واجيب النشابة واضغط بيها على الحشوة عشان تلزق في الزبدة. ودي خطوة مهمة جدا يا جماعة. وبشويش جدا هبدأ ألف الأطراف من غير ما نضغط عليها جامد علشان نحافظ على شكل السينابون اللي احنا بنعمله. شايفين العجينة طرية ازاي بتتلف معايا بسهولة؟ وفكركم خطوة رش الدقيق دي خطوة مهمة جدا عشان العجينة ما تلزقش في الرخام. هنفضل نلف فيها لغاية ما نقفل الأطراف. وبعد ما لفيناها على شكل رول، هجيب أي نوع خيط متوفر، ممكن خيط أسنان بس يكون من غير طعم، أو أي نوع خيط زي خيط الخياطة، ده بيحافظ على شكل السينابون واحنا بنقطعه. شايفين شكله حلو ازاي متماسك والحشو متوزع متساوي جوه.
بعدين هجيب صينية وندهنها بزبدة درجة حرارة الغرفة ونرص فيها السينابون، وتكون المسافات بينهم متوسطة، مش كبيرة قوي ومش صغيرة قوي عشان حجمه هيتضاعف، ونغطيها لمدة نص ساعة. في الوقت ده أنا حضرت الفروستنج أو الجليز بتاع السينابون. هنحتاج جبنة كريمي زي جبنة كيري، هنستخدم 2 مكعب، وهنضيف عليهم 2 معلقة كبيرة زبدة بدرجة حرارة الغرفة ورشة فانيليا. بعدين أضيف لهم نص كوباية سكر بودر، أقلب بالسباتشولا، ممكن نضربهم بالهاند بلندر، أهم حاجة نوصل للسمك ده. وده شكل السينابون بعد ما خمر وحجمه اتضاعف. هندخله فرن سخن على حرارة 180، يكون الفرن شغال من تحت لمدة من 15 ل20 دقيقة لحد ما ياخد لون خفيف ذهبي من فوق. ده شكله بعد ما طلع، ريحته كانت رهيبة. هنحط عليه بقى الفروستنج وهو سخن عشان يدوب ويتشرب. ممكن نزود صوص شوكولات أو كراميل أو مكسرات المفضل عنده. وبألف هنا، أتمنى تجربوه، تعملوا لايك للفيديو ده، ومستنية رأيكم في التعليقات، وأشوفكم على خير، والسلام عليكم.